والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. لا مثيل في الدنيا، لا مثيل. جزاكم الله وبركة الله تبارك وتعالى. ربنا اداك نعمة خالصة، الله يخليك. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. यारी नबी जैसा कोई